مين هاي يا بابا؟ مين مين بالصورة؟ نانسي جود. نانسي جود؟ يا بابا نانسي جود راحت على الجنة. خدنا لعنده. يمكن لك هالبنت هيك كانت عم تصور، في كان ولد وبنت عم يصوروا فوق.